السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 13 بالنسبه لا فورماسيون اكسل اونلاين سور يوتيوب. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي دو ديرنيير بوين بالنسبه لي فونكسيون لوجيك، يعني غادي نشوفوا لا فونكسيون اي لي فونكسيون او، وغادي نشوفوا كومبينا دي فونكسيون لوجيك، يعني نستعملوا لي فونكسيون او اي او لداخل ديال لا فونكسيون سي. يعني نبداو نشوفوا بعدا اشنا هي لا فونكسيون اي اشنا هي لا فونكسيون او. Il est parfois combiné plusieurs tests logiques pour modéliser une situation réelle. بعض المرات باش ندير لا موديليزاسيون ديال واحد لا سيتوياسيون ريال خاصنا نستعملوا هاد لي فونكسيون اي و او، حيت بالنسبه لو تيست لوجيك يعني هذاك الكونديسيون اللي خاصها تكون ماشي واحد الكونديسيون وحده، انما كيكون مثلا عندك بزاف ديال لي كونديسيون اللي خاصهم يتحققوا. ملي كيكون عندك هاد بزاف لي كونديسيون كنستعملوا هاد لي فونكسيون اي et la fonction ou. Si possible en utilisant la fonction i ainsi que la fonction ou. بالنسبة للسنتاكس ديالهم la fonction i هي égal i والداخل ديالها كيكون الفالور لوجيك 1 فالور على حسب هذيك لي فالور لوجيك اللي كاينين عندك، بزاف ديال لي فالور لوجيك. بالنسبة ل او كيكون عندك نفس الشيء égal او، وكيكون عندك بزاف ديال لي فالور لوجيك، فالور لوجيك 1 فالور لوجيك 2 و etc. بالنسبة لا fonction i renvoie vrai كتعطيك vrai si toutes les arguments sont vrais، يعني يعني كلشي هذيك لي زارغومون اللي كاين عندك خمسة، خاص هذيك خمسة ديال الشروط يتحققوا. عندك 4 خاصك 4 ديال الشروط يتحققوا. الا تحققوا هذوك الشروط ب4 كتعطيك vrai. الا كان غير واحد فيهم غلط، غير واحد فيهم يكون غلط، كتعطيك faux. بالنسبة للفونكسيون او renvoie vrai si au moins un des arguments est vrai. او يعني غير واحد يكون عندك واحد فغي كتعطيك فغي، ولكن الا كان كلهم خاطئين كتعطيك فو. يعني بالنسبه لا فونكسيون اي كتعطيك فغي، باش تعطيك فغي لا فونكسيون اي خاص لي كونديسيون، يعني خاص لا كونديسيون ا اي دي اي 2 اي 3 اي 4 اي 5، يعني لي كونديسيون كلهم خاصهم يكونوا فغي باش تعطيك فغي. يكون واحد فيهم خطا كتعطيك فو. بالنسبه لا فونكسيون او خاص غير واحد فيهم، يعني la condition A ou la condition 2 ou la condition 3 واحد فيهم يكون صحيح كتعطيك لا فونكسيون فري، يكونوا خطأ كلهم كتعطيك فو. بالنسبه فالور لوجيك هما دي كونديسيون اللي كيكونوا الكونديسيون الاول الكونديسيون الثاني الكونديسيون الثالث. نشوف واحد لابليكاسيون بالنسبه لا فاليداسيون دو موديل اللي كتقرا soit en tableau représenter des résultats d'un modèle، يعني كاين عندنا الميكرو كاين الكونتابيليتي وكاين لي موين ديالهم. الشروط كاين الشرط الاول خاص الموين اريثميتيك ديال لي ريزولطا ديالك ايغال 10، وخاص كلشي لي موديل عندك يكونوا فايتين 5. يعني جوج الشروط، الشرط الاول ان خاص عندك الموين يكون كبر من 10، وخاص كل موديل يكون كبر من 5. نشوف هاد لابليكاسيون غايبان لكم البلان. انا واش غنستعمل لا فونكسيون اي ولا غنستعملوا لا فونكسيون او. يعني باش دار لا فاليداسيون خاص يتحققوا هاد الشروط كلهم، خاص جميع لي موديل يكونوا عندك كبر من 5، وخاص يكون عندك لي ريزولطا اكثر من 10. يعني هنا لي كونديسيون خاصهم يتحققوا كلهم، يعني غنستعملوا اي ولا او. هنا غنستعملوا اي حيت خاص يتحقق الشرط الاول والثاني والثالث، ماشي غنستعملوا او حيت او غير يكون واحد فيهم مثلا تجيب 10 وعندك في الميكرو 3 راه ماشي فاليدي، يعني خاص الشروط كلهم يتحققوا. يعني غنديروا ايغال ونديروا لا فونكسيون اي، نكتبوا اي، ها هي لا فونكسيون اي، السنتاكس ديالها هو اي فالور لوجيك 1 بوين فيرغول فالور لوجيك 2 حتى اكسيتيرا حتى تكمل لي فالور لوجيك ديالك. يعني لا فالور لوجيك الاولى خاص هذا الموديل ميكرو يكون عندك اكبر من 5، يكون عندك اكبر من 5. هو لو تيست لوجيك الاول. لو تيست لوجيك الثاني هو الكونتابيليتي تاعها تكون كبر من 5، يعني كنديرو 5 نقطه فاصله، وخاص عاوتاني لي ريزولطا تكون هي كبر من 10، يعني اكبر، ونديرو هنا 10. هذا هي السنتاكس ديال لا فورمول اللي كاين هنا. يعني هاد الشروط كلهم خاص يكون عندك جميع الموديل كبر من 5، يعني هذا كبر 5 وهذا كبر من 5، والموين خاصو يكون كبر 10 باش تكون عندك فاليدي ويكون عندك فغي. انا حيت عندك في هاد لا فونكسيون اي او كيعطيك فغي ولا كيعطيك فو. كندير اونطري
كيعطيك فغي، يعني جميع الشروط تحققوا. ندير كوبي لا فورمول، كتعطيك فغي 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 فغي، يعني كتعطيك فغي فو فو فغي. علاش كتعطيك هنا فو؟ حيت عندنا واحد لا كونديسيون اللي ما تحققش عندك في الميكرو 4. علاش عطاتنا عاوتاني هنا فو؟ حيت عندك لي كوموند كلهم كبر 5، ولكن عندك في المويان قل من 10، وهادو بجوج عندك هادو كبر من 5، وعندك المويان كبر من 10، يعني عندك فغي هنا وفغي هنا. ندوزو شي حاجه اخرى، ندوزو نشوفو كومبيني دي فونكسيون لوجيك، يعني نجمعو ما بين دي فونكسيون لوجيك. لي فونكسيون لوجيك اي او هما دي زوبيراتور اللي كيعطيوك يعني غير فغي فو، ما عندهمش بزاف ديال لوتيليتي. ولكن فين كاين لوتيليتي ديال هاد لي فونكسيون اي او؟ لا فونكسيون لوتيليتي ديالهم ان حنا كندخلوهم لداخل ديال لا فونكسيون سي. اللي كتكون عندي واحد لا فونكسيون سي اللي فيها بزاف ديال لي كونديسيون، كندخلو هاد لا فونكسيون اي لداخل، يعني كنديرو لامبريكاسيون ديال لا فونكسيون اي ولا لا فونكسيون او لداخل ديال لا فونكسيون سي. يعني بحال هاد الشكل كتكون عندي لا فونكسيون عفوا، كتكون عندك لا فونكسيون سي، والداخل ديالها خاص يكون عندك تحقق عندي لا كونديسيون الاولى اي لا كونديسيون الثانيه اي لا كونديسيون الثالثه اي لا كونديسيون، حتى كنوصل ال خاص هاد لي كونديسيون كلهم يتحققوا. عاد كتكون عندي لا ديسيزيون الاولى. يكون عندي واحد الشرط فهادو ما تحققش، حيت عندنا لا فونكسيون اي كنعطيك لا ديسيزيون الثانيه، الاكس كيعطيك لا ديسيزيون الثانيه ولا ليبوتيز الثانيه. مثلا يكون كانت عندنا هنا لا فونكسيون او، يعني لا كونديسيون الاولى او لا كونديسيون الثانيه او لا كونديسيون حتى كنوصل ان، غير يتحقق واحد فيهم كتعطيك لا ديسيزيون الاولى ولا ليبوتيز الاولى. الا ما تحققش حتى واحد الكونديسيون هنا، حتى كونديسيون ما تحققش في هذيك لي كونديسيون، كتعطيك لا ديسيزيون الثانيه. نديرو واحد الابليكاسيون هي هو لا في دي جوري، يعني واش انت فاليدي او نون فاليدي. يعني نفس الابليكاسيون غير حنا خاصنا ندخلو واش فاليدي او نون فاليدي. يعني لا فونكسيون ديالنا اللي تكون على هذا الشكل تكون ايكال سي، يعني سي هاد الشرط تحقق كلهم. الى عندك في الميكرو كبر من 5، ولا عندك في سميتو في الكونطابيليتي كبر من 5، ولا عندك وعندك توتال كبر من 5 او ايكال، يعني او ايكال غتكون فاليدي. سينو عندك واحد الشرط من هادو ما متحققش غتكون نون فاليدي. نخدمو ها هنا في الاكسل باش تبان لكم، ندير لكم اكزومبل. كنديرو ايكال، كنديرو لا فونكسيون سي، كندخلو لا فونكسيون سي، ابري كندخلو مباشره لا فونكسيون اي، وهنا كندخلو لي كونديسيون. لي كونديسيون الاول خاص الميكرو ولا الموديل الاول يكون عندك اكبر من 5. هذه هي لا كونديسيون الاولى. لا كونديسيون الثانيه خاص يكون عندك كونطابيليتي ولا الموديل الثاني كبر من 5. هذه كونديسيون الثانيه. لا كونديسيون الثالثه خاص يكون عندك المويان حتى هو كبر من 10. هنا ساليت لو تيست سميتو لو تيست لوجيك. لو تيست لوجيك هنايا عندي عباره عن بزاف ديال لي كونديسيون. عندي كونديسيون الاولى، كونديسيون الثانيه، كونديسيون الثالثه. هنا خاص هاد لي كونديسيون كلهم يتحققوا باش يكون فغي. هنا فالور سي فغي ندخل باش ندخل كلمه خاصني ندير لي غيومي، ندير ابريفياسيون يعني في نو في فاليداسيون، وكندير غيومي. ندير فالور سي فو يعني نقطه فاصله، فالور سي فو نون فاليدي ندير غيومي، وندير نون فاليدي نون فاليدي ونكتب عاوتاني غيومي ونسد القوس. يعني كندير سي وكندير اي. هنا اي يعني عندنا هاد لي كونديسيون كلهم خاصهم يتحققوا. خاص تحقق عندي لا كونديسيون الاولى ولا كونديسيون الثانيه ولا كونديسيون الثالثه باش تعطينا فالور سي فغي، ولا فالور سي فغي هي فاليدي. سينو واحد لا كونديسيون من هادو ما متحققش كتعطينا فالور سي فو اللي هي نون فاليدي. كندير اونطري، هنا عطاتني فاليدي. ابري كندير لا سيليكسيون، هنا كتعطيني نون فاليدي حيت عندك واحد هنا واحد الموديل قل من 5. هنا عاوتاني عندك واحد الموديل
عندك الموين قل من 10 وهنا فاليدي. انا نورمالمون خاصني ندير او ايغال، خاصني نبقى ندير او ايغال سوبيريور او ايغال سوبيريور او ايغال سوبيريور او ايغال، حيت الى عندك 5 في لي موديل ايغال 5 ولا ايغال 10 في الموين سي فاليدي. حتى في ليكزامبل الاول اللي درت معكم، ليكزامبل الاول اللي درت لكم فيه اكبر خاص نورمالمون تكون عندي اكبر او تساوي، حيت الا كان عندك مثلا 5 راه هذيك لو كونديسيون ان تكون عندك 5 ولا اكثر، ولا تكون عندك في الموين 10 ولا اكثر. غنكونوا سالينا هاد البارتي ديال لومان، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نكملوا الكور ديالنا. بون كوراج، كنتمنى لكم استفدتوا معنا. ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين وبارطاجيو مع صحابكم باش كلشي يستافد. بون كوراج، الله يعاونكم.